سلام البنات، كي دايرين؟ نتمنى الامور ديالكم تكون طيبه والاحوال على ما يرام. الوغ هذا الفيديو كتخص البنات والدراري، دونك مرحبا بكم. رجعت معكم محتوى جديد كما شفتوا في لا فوتو ديال لا فيديو. قمت بواحد الامور تمارين وواحد الامور اللي غادي نطرق لهم في هذا لا فيديو اللي بينوا واحد الفرق واضح وواحد الفرق رائع في ظرف ديال 14 يوم فقط. دونك بلا ما نطول عليكم البنات، كنت واحد النهار مسركله في يوتيوب غاده كنت ساره مع راساتي، وفي المقترحات ديال اليوتيوب خرجت لي واحد لا فيديو ديال واحد البنت واحد الفرنساويه بينات كرشها كيفاش كانت في النهار الاول وفي 14 يوم. الفرق واو خارق للعاده. الواعره انها قامت بواحد التمارين الرياضيه لمده 10 دقائق فقط في اليوم، يعني في 14 يوم كل نهار خصها 10 دقائق لواحد التمارين واللي عطاوها واحد النتائج رائعه بزاف وملموسه وواضحه. المهم هاد البنت في الفيديو كتهضر على واحد تشالنج ولا واحد التحدي ديال واحد اون فيت جيرل ولا واحد البنت كدير رياضه سميتها كلوي تينغ. هاد كلوي تينغ هي امريكانيه جو بونس. لونسات واحد تشالنج في يوتيوب ديال تمسكلي لا زون ديال الكرش وديال الجناب ايضا في 14 يوم فقط، وفي كل نهار تخصي 10 دقائق لهاد التمارين. صافي انا ملي شفت هاد البنت اللي طحت فيها في يوتيوب، ملي شفت لي ريزولطا ديالها مشيت كنقلب على كاع البنات اللي داروا هذاك التحدي، ويوتيوب عامر بالبنات اللي داروا هاد التحدي والنتائج واو واو واو. دونك صافي انا ضرني راسي قلت ما يمكنش، مشيت كنقلب على هاد كلويتينغ، دخلت عندها حتى هي شين يوتيوب ديالها ودايره بزاف ديال التحديات، ومن ضمن هاد التحديات كاين التحدي ديال منطقه البطن في ظرف ديال اسبوعين. دونك انا غنخلي لكم لو لين ديال لا فيديو ديالها في صندوق الوصف. ولو تيتر ديال لا فيديو هي ابس ان 2 ويكس، يعني لي زابدو في ظرف ديال اسبوعين. دونك البنات انا على التجربه ديالي الخاصه ما غاديش نقول لكم راني ربيت لي زابدو ولا ولات عندي الطابليت دو شوكولا في الكرش، حيت على حسب كل واحد والنيفو اللي عنده في الرياضه. الوغ انا النيفو ديالي على باز صفر صفر. كنت كندير رياضه من قبل مي ابخي مع الناس اللي ما عارفينش حملت وولدت في ديبي جانفي 2020، ودابا البيبي ديالي عنده 5 شهور، وإلا بغات تخليني هاد الدبانه نصور. المهم دونك البيبي ديالي دابا عنده 5 شهور، يعني 5 شهور دابا ابخي الولاده ما درت فيها حتى شي رياضه، ما درت فيها حتى شي حميه غذائيه، زعما كليت على خاطري، ما كاين لا رياضه لا والو، كاين الكنابي والافلام. وصافي وصل الشهر الخامس صافي انا ما بقاش عاجبني راسي، قلت ما يمكنش خصني نبدا ندير شي حاجه. دونك ملي قلبت على هاد كلويتينغ دخلت شفت هذاك لو تشالنج، شفت لي زيكزارسيس في 10 دقائق فقط. قلت صافي 2 سيمانات 10 دقائق في النهار، علاش اللي ما نديروش نديرو، لقى ليه الوقت ما يمكنش. سورتو اللي موتيفاني واللي حفزني اكثر هو ملي شفت البنات عندهم النتائج عليهم، يعني ماشي غير كتبان لك وحده مقاده الفورمه ديالها كدير الرياضه وكتقول لك انت الا درتي هذا التحدي غتولي عندك الفورمه، لا شفت البنات اللي بالكرش والشحمه وكل شيء، والفرق في الظرف ديال اسبوعين. دونك درني راسي قلت ضروري خاصني نجرب، ودابا جيت نشارك معكم نتائج ديال التجربه ديالي. البنات هذه هي كرشي النهار الاول، ومن بعد 14 يوم راك شفتوا كيفاش كرشي تفشات وتجمعات. حقا فرق شاسع. شوفوا الظهر حتى هو الشحومات كي كانوا مدلين، وكيفاش تجمع ليا الظهر غير بهاد التمارين في 14 يوم. شوفوا من الجنب الكرش كانت مدليه، ها هي تجمعات في الجنب. حقا النتائج زوينين وعجبوني بزاف، ونتمنى نتوما تجربوهم، ونحفزكم ديروا الرياضه وتجربوا هاد التمارين. الوغ البنات كما شفتوا النتائج حقا زوينين، يعني في الفتره ديال 2 سيمين سي ريان، زعما 2 سيمانات نتائج زوينين. يلا تخيلوا كون درت شهر ولا شهرين كره صافي ولات عندي الفورمه هي هذيك. المهم اللي بغيت نقول لكم البنات، اول حاجه خصكم تعرفوا انكم الى ناويين ديروا شي تمارين اللي ما غاديش تعذبوا فيهم، ما غاديش تعقروا فيهم، ما غيجيوكمش فيهم لي كورباتور، غير خرجوا من هاد لا فيديو وسيروا قلبوا على شي حاجه اخرى باش تعرفوا بها، حيت هاد التمارين غادي تعرقوا، غادي يشدكم العكير، غادي يشدكم لي كورباتور، ما تقدروش تكملوهم،
ما غاديش تقدروا ديروا لي بوستور مزيان، غادي تعذبوا فهاديك 10 دقائق، غادوز عليك العذاب. الا ما ناوياش تعذبي كما قلت لك بسلامه اختي. اما لا بغيتي تكملي معايا انا غنقول لك الحوايج زوينين وراء العذاب. دونك البنات النهار الاول ملي غتبداي تشالنج ديال كلويتينغ، الوغ اول حاجه خصك تكوني عارفه هي فاش غديري دوك لي 10 مينوت. الا كنتي ماشي سبورتيف بحال يعني نيفو زيرو يلاه باديه الرياضه هادوك لي زيكزارسيس ما تقدريش تكمليهم، حيت كل تمرين فيه 30 ولا 40 ثانيه، وهذيك 30 ولا 40 ثانيه ما غاديش تقدري تكمليها على حسب كل واحد وان تمرين غيجيه صعيب. انا ليومنا هذا 14 يوم من بعد باقي شي تمارين ما تنقدرش نديرهم في خطره، يعني ضروري تنحبس في الوسط تندير واحد بوز عاد تنكمل. يعني النهار الاول غادي يجيك داكشي صعيب صعيب صعيب. لا بون نوفيل ولا الخبر الزوين انها غير 10 دقائق، يعني صافي حتى كدي صافي ما بقيتيش قاده صافي راك ساليتي. هذا النهار الاول. النهار الثاني غيجيك حتى هو صعيب ولكن غيجيك صعب قل من النهار الاول. النهار الثالث غيجيك حتى هو صعيب بزاف. النهار الرابع حتى هو صعيب، ولكن في 4 ايام الاولى كتبداي كتلاحظي الفرق، كتبداي كتلاحظي انك كتقدري تكملي التمارين، كتبداي كتلاحظي انك بديتي كتربحي في القوه وكتربحي في لوندورانس، يعني كتلاحظي في راسك انك بديتي كتحسني في التمارين. البنات غير خصكم تعرفوا واحد الحاجه، هي انكم ماشي ضروري ديروا التمارين في حاله هي بحال الكلويتينغ فوتوكوبي. علاش؟ حيت امتى الواحد كيحرق الدهون، امتى الواحد كيربي الموسكل فاش كيتحسن، يعني في هذاك التحسن هو اللي انت غادي تحسني فيه المنطقه ديال البطن وديال الجناب ديالك. يعني ما يبقاش فيك الحال ولا تقولي لي انا ما قاداش ندير هاد التمارين صافي راه ما غاديش يجوني النتائج. لا، واخا ما تقدريش تكمليهم راه في هذاك التحسن على 14 يوم غتبداي تربحي الموسك، غتبداي تقادي الفورمه، غتبداي طيحي في الشحومات. دونك فوالا هذه هي اول حاجه بغيت نقول لكم. تمارين غيجيوكم صعاب في الاول ولكن خصكم تصبروا. ثانيا في لا بروغريسيون فيها فاش الجسم ديالك كيبدا كيتقاد، يعني واخا ما تقدريش تكملي التمارين الا درتي غير اليوم حسن من البارح وغدا درتي حسن من البارح راه في هذيك لا بروغريسيون كيبدا الجسم ديالك كيتحسن. دونك فوالا انا دوزت 4 ايام الاولى ديال التشالنج ديال كلويتينغ صافي لو فيه واحد لي كورباتور العكير بزاف، يعني كان عرفتي نهز اي حاجه نحركها كيجدني العكير. غير واحد الحاجه غادي نزيدها حتى هي انه انا فاش درت تحدي ديال كلويتينغ صافي لبست الحوايج ديال الرياضه ايتو، تعذبت في هذيك 10 دقائق، ولكن 10 دقائق دغيا كتسالي، وملي كتسالي ديك 10 دقائق حسيت براسي انني باقا قاده نعطي اكثر. يعني قلت صافي انا موتيفي نزيد شي تمارين اخر ديال كلويتينغ، وزدت تمارين ديال لي جامب وديال لي فيس ديال كلويتينغ حتى هما زدتهم حتى هما شي 10 دقائق، يعني درت سيانس ديال 20 دقيقه. هاد التمارين يعني ما تيخصوش الكرش، غير منطقه الفخذين ولي فيس درتهم حتى هما في هذيك 4 ايام الاولى. يعني فاش داز ديك 4 ايام اونتر لي زابدو و الاسفل ديال الجسم صافي كنحس بالعكير بارتو حسيت براسي عييت. دونك شنو درت؟ الا حسيتوا براسكم نتوما فيكم العكير بزاف ودرتوا اكثر من هذوك 10 دقائق ديال لي زابدو، الا درتوا 10 دقائق ديال لي زابدو ما ديروش بوز، اما الا درتوا اكثر من هذوك 10 دقائق وحسيتوا براسكم فيكم العكير بزاف ديروا بوز ديال نهار واحد. انا داكشي اللي درت فاش ضربت ديك 4 ايام الاولى العكير بارتو، درت نهار ديال بوز تحسنت فيه. فاش درت نهار الخامس من بعد هذيك لا بوز ديال نهار ما بقاوش فيها لي كورباتور، حسيت براسي مرتاحه وليت كنستمتع بالتمارين ديال كلويتينغ. يعني غير كتفوتي ديك 4 ايام الاولى كتولي صافي ماشي كتولي طياره، كتبقاي كتعرقي كتعذبي شويه، ولكن كتولي كتقدري تكملي التمارين، كتولي لا بوستور ديالك مقاده وكتولي كتحسي براسك حسن. يعني ما كتبقايش في العذاب، كتولي في المتعه، كتولي كتحسي براسك تقويتي و تو ميتريز ميو هادوك التمارين، وهادشي اللي كيموتيفيك باش تكملي التحدي. دونك البنات البدايه هي اللي صعيبه، ملي غتوصلوا النهار الخامس السادس السابع الثامن غيولي داكشي كيجيكم ساهل.
دابا انا كنهضر لكم على التجربه ديالي، نتوما تقدر تجيكم السيمانه الاولى صعيبه، ولكن السيمانه الثانيه عامه البنات اللي جربوا هذا التحدي السيمانه الثانيه سهل بزاف من السيمانه الاولى، وكيوليو كيجيوهم تمارين ساهلين. دونك البنات علمتكم، قلت لكم راه في الاول غيجيوكم صعاب، مي ابخي غتوليو تستمتعوا بالتمارين. غير واحد الملاحظه مهمه، ان في هاد التمارين ديال كلويتينغ كاينين واحد لي زيكزارسيس كدير فيهم لي كرانش. لي كرانش شنو هما؟ هي فاش كديري يدك بحال هكا ولا بامبورط لا بوستور، وكتهبطي لو بوز ديالك وكتاكرازيه على لي زابدو. الوغ هاد التمارين هاد التمارين كان طور في لي زاني 80، يعني في الثمانينات، وما غاديش ننصح به السيدات اللي والدات، السيدات اللي عندهم اللي ولدوا ما ديروش هاد التمارين نهائيا. يعني حاولوا ترومبلاسيو داك التمارين ديال الكلويتينغ بشي تمارين اللي نتوما متكين فيهم وكتهزوا فيهم مثلا رجليكم وكديروا ليهم بحال هكا، ولا اي تمارين اللي غيخدموا لكم لي زابدو سان فير لي كرانش. يعني ديروا تمارين اخرين. مي باغ كونطخ فاش كتكوني متكيه على ظهرك وكتهزي رجليك الفوق، هادو ما فيهم حتى شي مشكل. علاش لي كرانش ما مزيانينش العيالات اللي ولدوا؟ حيت تقدر، حيت البروبليم سي كو كيهبط لكم لي زورغان، يعني كاع الاعضاء اللي عندكم في الكرش يقدروا يهبطوا لكم لتحت على البيريني. مهم لا بغيتوا تقلبوا على هذا الموضوع، راه انترنت عامر بالحوايج اللي خايبين في لي كرانش، يعني حاولوا ترومبلاسيو هاد ليكزيرسيس. ابخي انا في هاد تشالنج ديال 2 سيمانات، الوغ السيمانه الاولى البنات ما درت فيها لا ريجيم لا حتى شي حاجه، بقيت كناكل عادي. الوغ ما كلتي اشنا هي انني بقيت كنفطر كنتغدى، ولكن كنتعشى خفيف. انا عامه هادشي اللي كندير في حياتي العاديه. في السيمانه الثانيه قلت خاصني نقص شي حاجه، حيت الا بغيت نزيد نحرق الدهون. الحوايج اللي نقدر ننصحكم بهم اللي انا جربتهم وباقا كنديرهم هي لو جون انترميتون. الوغ شنو هو هذا لو جون انترميتون؟ هي انك دوزي 12 ساعه ولا 14 ساعه بلا ما تاكلي فيها. كيفاش غدوزيها 12 ولا 14 ساعه بلا ما تاكلي فيها؟ حيدي بعدا 8 سوايع ولا 7 سوايع ديال النعاس، وإلا نقصتي العشاء ولا نقصتي الفطور راه كتوصلي لديك 12 ساعه. يعني انا اش كندير عامه؟ ما كنفطرش، كنفيق الصباح كنكون ليله كامله ما كليتش والفطور ما كليتش، دونك تنتغدى. هي في الاول غتجيكم صعيبه، ولكن ابخي كتولفوها. في الغدا كنتغدى عادي، يعني ما كنزيدش الكميه ما كنقصش الكميه، كنتغدى حتى كنحس بالشبعه. وفي العشاء كنتعشى خفيف. نقطه ايضا مهمه البنات في فاش تكونوا كتاكلوا، مثلا بغيتوا تفطروا نتوما من النوع اللي كيبغي يفطر والعشاء يزابيه. الوغ في الفطور حاولوا ما تاكلوش الخبز بزاف. في بلاصه الكونفيتور من الافضل ديروا العسل. وحاولوا مثلا تفطروا بشي فواكه طريف صغير ديال الخبز، ديروا لي فروي سيك بحال لي نوازيت، الكركاع، اللوز، اتاي قهوه، ولا ديروا شي عصير كاع ديال لافوكا والحليب. المهم فوالا حاولوا ما تدخلوش الخبز بزاف في الفطور ديالكم. بالنسبه للغداء البنات هذا قاعده خصها تكون عندكم اجي، يعني حياتكم كامله ديروا هاد لا لوجيك. فاش تكونوا كتغداو مثلا حطيتوا لكم طبسيل، انا غنعطيكم غير ريغل جينيرال. النص ديال الطبسيل داير خاصو يكون كله خضر. يعني شنو هي هاد الخضره؟ تقدري ديري اون سالاد كومبوزي فيها الشيفلور، فيها مطيشه، فيها الزيتون، فيها البيض، فيها الفلفله مقطعه حمراء، هادشي كلشي مخلط. تقدري ديري غير اللوبيا صوتي بوحدها، تقدري ديري اي خضره عندك، زعما عطا الله الخضر. تقدري ديري البيض وجبانه، تقدري ديري اي حاجه، المهم خاص يكون دي ليغوم في النص ديال الطبسيل. الربع ديال الطبسيل خاص يكون لحوم، يكون لحم احمر، لحم ابيض، ولا سمك. والربع الاخر خاصهم يكونوا لي غلوسيد بحال الروز، بحال لي بات، بحال البطاطا، يعني غلوسيد ولا فيكولون ولا الخبز. الا كان اللحم والخضره دخلوا معها الخبز. الا ما كانش عندكم لي بات، ما بغيتوش تاكلوا الخبز، دخلوا لي بات ولا دخلوا الروز ولا دخلوا اي فيكولون اللي غيعطيكم لي غلوسيد. قلبوا في انترنت راه غتلقاو. المهم هادو هما لي دوز اللي خاصكم تحترمهم في الغداء باش ما يجيكم حتى شي نقص ولا شي كارونس.
بالنسبه للعشاء البنات، الوغ العشاء من الافضل الواحد يتعشى خفيف ويتعشى بكري، ما يتعشاش معطل. احسن حاجه تعشاي مع 7 8 صافي سالينا. الا جيتي حيت الا تعشيتي مع 7 8 غتبقى لك واحد ساعتين 3 سوايع عاد غتنعسي، يعني كتخلي الجسم ديالك يهضم قبل ما تمشي تنعسي. اما لا تعشيتي مع 9 ولا مع 10 ما نصحكش بها، حيت غتمشي غير غتنعسي وما غتقدريش تهضمي مزيان وتحرقي هادوك لي كالوري. دونك غيمشي كلشي غيتستوك عليك في الفخاذ وفي الكرش ويدير لك الشحوم. دونك فوالا بالنسبه للغدا. بالنسبه للعشاء الا قدرتي ديري لي سوب، لا كيعجبوكم لي سوب تعشاو بلي سوب. كنتي من النوع اللي ما كتبغيش لي سوب، الوغ اللحم الاحمر ما نصحكش به، ما تعشيش به نهائيا. تعشاي غير بالدجاج ولا بالحوت، يعني خص يكون لحوم بيضاء وديري معاهم الخضره صافي. يعني تو سكي فيكولون ولا تو سكي ابورت دي غلوسيد، يعني بحال الخبز بحال الروز بحال لي بات، هادشي كروه ولا بطاطا، هادشي ما خصوش يتكال في الليل، خصو يتكال في الغدا. اوكي دونك هادشي بالنسبه للماكله. وإلا ما قدرتوش تحيدوا الفطور ولا العشاء، بغيتو 3 ديال لي غوبا في النهار، ما كاين حتى شي مشكل، حتى هي مارش تري بيان. غير في الفطور ما ديروش شي فطور مضخم فيه كاشير والبيض وما عرفت شنو، لا لا، فطور خفيف. الغدا تغداو مزيان والعشاء عشاء خفيف. فوالا. اما لا بغيتو نتائج احسن ونتائج اسرع، ديروا لو جون انترميتون، يعني يا نقزوا الفطور ولا نقزوا العشاء. نصيحه اخرى اللي هي مهمه جدا باش تضعفوا البنات، هي تشربوا الماء بزاف، تشربوا الماء. الا كنتو من الناس اللي ما كيعجبكمش الماء بزاف بحالي انا، ما تنبغيش نشرب الماء بزاف، ممكن نشرب الماء ولكن ما كنقدرش نشرب اطرون نص 2 اطرون. دونك باش كنعاون بهذوك لي تيزان ولا لي انفيوزيون ولا اتاي. الشاي الاخضر حتى هو رائع لحرق الدهون، غير هي ما تزيديش فيه السكر، ما نهائيا نسيتي حاجه سميتها السكر. لا ما قديتيش تشربيه بحال هكاك، زيدي شويه ديال العسل، معلقه صغيره ديال العسل في غراف كبير ديال اتاي ولا ديال لا تيزان، يعني معلقه صغيره ديال العسل. وإلا بغيتي تعاوني الجهاز الميتابوليزم ديالك باش يحرق لي كالوري ويحرق لك الدهون، فهادوك لي تيزان ولا اتاي زيدي قطيرات ديال الحامض ولا الخل ديال التفاح اللي بغيتي. هادشي ماشي ضروري، انا تنقول لك الا بغيتي تاكسيليري لي ريزولطا، لا كنتي فريمون باغا تعاوني راسك بزاف، مي غير لو فيت انك تشربي الماء بزاف وتشربي اتاي ولا لي تيزان بلا سكر راه كيعاون بزاف البنات باش تطيحوا لو بوا، باش تحيدوا الدهون وتنقص ايضا حتى لا سيلوليت. دونك فوالا، هضرت لكم على سبور، جربوا تحدي ديال كلويتينغ على 2 سيمانات، هضرت لكم على الماكله شنو تاكلوا، هضرت لكم على ليدغاتاسيون. غادي غير نزيد ناكد على النساء الحوامل، اللي ماشي الحوامل، النساء اللي ديجا ولدوا، انهم ما يديروش دوك لي زيكزارسيس ديال الكرانش، لا يحاولوا يغومبلاسيوهم بشي دي زيكزارسيس يكونوا متكين وتيحركوا فيهم رجليهم. وجيسبر البنات هاد لا فيديو تكون عجباتكم وتجربوا حتى نتوما التحدي ديال كلويتينغ. وبغيت غير نقول لكم بلا انا دابا ساليت تشالنج ديال 2 سمان، دونك دابا غندير يومين ديال الراحه باش نريكوبيري، من بعد غادي نعاود تحديات اخرى ديال كلويتينغ وغنشاركها معكم. دونك ما تنساوش تابوناو وتاكتيفيو الجرس باش يوصلكم ديما الجديد وتشوفوا التطورات ديالي وديال الجسم ديالي اللي غنبقى ديما نشاركها معكم. حيت علاش من بعد 2 سيمانات حسيت براسي تقويت، الجسم ديالي تقوى وتحسنت. يعني تنقول الا حبست الرياضه دابا وبغيت نعاود وغنعاود داك العذاب كله ديال السيمانه الاولى، الوغ كي دابا ما بقيتش كنتعذب. دونك نو ما خصنيش نحبس، دونك غادي نكمل وباقي ما وصلتش للوبجيكتيف ديالي اللي باغاه. دونك خليكم متابعين الحلقات المقبله، غنشارك معكم حقا كلشي اللي غندير. الا كنتو حتى نتوما عندكم هدف ديال نقصان الوزن وطيحوا الشحمه والدهون من الفخاذ من الجناب من الكرش، غنشارك معكم كل شيء. نتمنى هاد لا فيديو تكون عجباتكم، ما تنساوش ديروا لي لايك ونقول لكم ا بيانتو.
البنات انا هنايا مزربه الفيديو عندكم يسحب لكم راني غاده بهذا الجهد. دونك النهار الاول البنات كما قلت لكم حقا صعيب مي صبروا كلشي كيدوز. السيمانه الاولى هي اللي صعيبه وابخي غادي توليو حمامات غيوليو يجيبكم داكشي تمارين ساهلين وغتوليو تقدروا ديروهم بسهوله وتوليو اون بلوس ما ديروهم بسهوله غتوليو حقا تستمتعوا بالتمارين حيت كتشوفوا راسكم كتحسنوا في كل تمرين. Bon les filles, les exercices du premier jour c'est fini. Alors franchement c'est chaud. C'est chaud, c'est dur. On souffre. Je pensais pas que ça allait être si dur que ça, mais vous avez bien vu, plusieurs fois je me suis arrêtée, je pouvais pas continuer. Et pourtant, chaque exercice dure 30 secondes et elle met deux variétés dans l'exercice. Donc il y a une variété dans les 15 premières secondes et une deuxième variété dans les 15 dernières secondes. Franchement c'est dur, j'ai un petit peu transpiré légèrement, mais j'ai bien senti que mes abdos ont bien travaillé. C'est très dur, mais la bonne nouvelle c'est que ça dure que 10 minutes. Donc la souffrance ne dure pas très longtemps. Là c'est normal que le premier jour je galère, mais je pense que dans les jours à venir ça ira beaucoup mieux et je maîtriserai beaucoup plus les exercices forcément parce que mon corps va se renforcer. Donc voilà, je suis quand même contente parce que je me dis c'est un challenge qui peut être relevé. Donc bon, ce n'est que le premier jour, j'ai encore 13 jours à faire cet exercice et on se voit demain et après-demain et encore les jours à venir et je vous dirai mes avis, mes impressions. Salut les filles, alors on est au deuxième jour, donc là je viens de me changer et je m'apprête à faire les exercices d'abdos. Alors pour le ressenti déjà après le premier jour d'exercice, donc j'ai des petites courbatures au niveau de mes abdos, je sens que j'ai un peu travaillé, c'est pas violent. C'est léger, mais bon, j'ai une sensation de courbature quand même au niveau des abdos, mais aussi au niveau des bras. Donc ça, c'est une bonne nouvelle aussi. Donc ça permet de travailler aussi mes bras. Donc allez, pour le jour 2, motivée, on lâche rien et on se revoit les jours à venir. بون البنات النهار الثاني عاوتاني راني مزربه الفيديو. هنايا كنغاليغي مع لا بلانش يا ربي. حقا هنايا راني حبست ما كملتش التمرين حيت ما قديتش نكمل. مي كما قلت لكم ماشي مشكل الا حبستو، المهم انكم كل نهار ديروا حسن. Mon Dieu, je suis en nage. Il y a même une goutte qu'on voit là. Oh purée, c'est trop dur. C'est encore plus dur qu'hier. Mais bon, on lâche rien. Salut les filles, alors on est au troisième jour du challenge de Chloé Ting. Je vous cache pas que ma motivation elle est un peu en baisse, j'ai un peu la flemme. J'ai un peu la flemme, mais bon, on lâche rien quand même. Je vais continuer, je vais y aller. Et puis j'ai vraiment envie de faire ces 14 jours et voir les résultats. Donc là je pousse dans mes retranchements on va dire. C'est un peu le mental qui travaille, mais on va y aller quand même. Alors après 2 séances de Chloé Ting, entre le premier et le deuxième jour, j'ai mal partout. J'ai vraiment mal aux bras, à ces zones-là, les épaules, les abdos, je vous raconte pas. Après j'ai travaillé aussi à côté de ça un autre challenge de Chloé Ting d'ailleurs pour les fesses et les cuisses, donc j'ai mal aussi partout. Mais bon, c'est pas grave, on continue et allez c'est parti. هنايا البنات نهار الثالث كان شادني واحد العدد خطير وحقا تعذبت، ولكن بززت على راسي ومشيت درت التمرين. Bon les filles, au bout du troisième jour, c'est toujours aussi dur. Franchement, vous avez bien vu, il y a des exercices, j'arrive pas à les finir. Je suis obligée de faire une pause, mais malgré ça, je sens que ça va mieux. Par exemple, la planche couchée et relevée là, avec les bras, je sens que ça va mieux. Même si bon, j'ai pas encore la bonne posture, j'arrive pas encore à finir les exercices ou à m'empêcher de faire une pause entre un exercice. Bon, mais c'est pas grave, on continue, on s'améliore tous les jours. Là les filles, j'ai fini la séance des abdos. Là je vais faire les abdos hypopressifs dont je vous ai parlé déjà. C'est des abdos qu'on fait post-grossesse pour travailler les abdos en douceur et c'est un peu le même principe que le stomach vacuum. Voilà, je vais faire ça et après je vais travailler un petit peu mes fessiers et mes cuisses pendant 10 minutes également avec le challenge de Chloé Ting pareil. Donc voilà, et je vous dis à demain.
Hello les filles, jour 4, donc voilà, Chloé Ting à la télé. Et puis c'est parti. Je voulais juste vous dire que là, au quatrième jour, j'ai très mal au niveau de ma cuisse arrière, au niveau arrière de ma cuisse droite plutôt. Et du coup, j'ai mis du gel de l'arnica pour soulager un petit peu la douleur. Je me suis pas blessée, c'est juste une bonne contracture qui me fait très mal. Mais voilà, j'espère que ça va passer. Donc c'est parti. الوغ البنات، هذا النهار الرابع. انا بالنسبه لي النهار الرابع هو اصعب نهار. جاني حقا صعيب، كان فيه لي كورباتور بزاف، كان انا ما قادرش نهز راسي في هذا الموفمون. مي واخا هكاك درت تمارين، مي هو اصعب نهار اللي حقا غاليريت فيه، وهانتوما غتشوفوا وجهي كيفاش ولا من بعد. Jour 4, je suis en loc. C'est trop dur. C'est très dur. Hello les filles, jour 5. Donc voilà, le tapis est en place et c'est parti. Wouhou. الوغ البنات، النهار الخامس حسيت براسي حسن، حيت درت بوز بين النهار الرابع والنهار الخامس. نهار ما درتش فيه الرياضه كاع، ارتحيت فيه، والنهار الخامس جاني حقا سهل من النهار الرابع، حيت خليت العضلات ديالي ارتاحوا شويه. فوالا. Bon les filles, on est au jour 6. Je viens de finir les exercices. Comme vous voyez déjà sur mon visage, ça se voit que ça va mieux. Les exercices aussi, je commence à les maîtriser un peu plus, à avoir de meilleures postures, même si il reste quelques exercices que je trouve encore très durs et que je n'arrive pas à finir sans faire de pause. Mais bon, je vois que je m'améliore. Les courbatures, j'en ai plus. Ça, c'est déjà une très bonne nouvelle. Parce que quand on a mal partout et qu'il faut y aller encore, c'est encore plus dur. Mais au bout de 6e jour, ça y est, j'ai plus de courbatures, je savoure. Et puis ouais, on s'amuse plus maintenant, plus en faisant les exercices. On voit les 10 minutes, elles passent hyper vite. On sent qu'on a gagné plus de force et plus d'endurance. J'ai fait l'exo aujourd'hui, j'avais la flemme mais je l'ai fait. J'ai fait l'exo aujourd'hui, j'avais la flemme mais je l'ai fait. J'ai fait l'exo aujourd'hui, j'avais la flemme mais je l'ai fait. J'ai fait l'exo aujourd'hui, j'avais la flemme mais je l'ai fait. البنات، ابارتيغ د نهار السادس السابع الثامن وليت كيجوني لي زيكزارسيس ساهلين. واخا هكا كنحس براسي كندير ايفور فيزيك، تنعرق، تنعيا فيهم، تنصبر، تنورك على راسي، ولكن واخا هكا كنحس براسي ولاو كيجيوني سهل. لي بوستور ديالي ولاو حسن، كنقدر نكمل لي زيكزارسيس. فوالا. وهنايا البنات وريتكم غير اكستري من ليكزارسيس اللي كندير ديال لي جامب وديال لي فيس، اللي كنت كنديرو حتى هو ابري لي زابدو لمده 10 ديال الدقائق. حتى هو تقريبا كنت كنديرو كل يوم، حيت كنت كنحس براسي باقا عندي لينيرجي اللي نقدر نكمل فيها لي زيكزارسيس. نهار الثامن البنات وليت حقا كنستمتع بلي زيكزارسيس ديال كلوي تينغ، ولاو كيجيوني ساهلين. كندير ايفور فيزيك، كنحس براسي نخدم لي موسكل ديالي، ولكن وليت كنستمتع بيهم، ما بقيتش في العذاب، ما بقيتش في لا سوفرانس ديال السيمانه الاولى. دونك داكشي علاش البنات غنقول لكم غير صبروا. كما كتشوفوا هاد الاكزرسيس اللي كندير دابا هو اصعب اكزرسيس بالنسبه ليا لحد الان، ما كنقدرش نكملو. كيقتل ليا لي زابدو، مي مفيد. دونك كنبزز على راسي، واخا كندير دي بوز كنحاول نعاود نرجعو نديرو. وصافي ها نتوما كتشوفوا دابا هاد لا بلانش روتاتيف، يعني كندور على الجنب اليمين وعلى اليسار، وليت هي كنديرها بسهوله. لا بوستور ديالي مزيانه. Salut les filles, on est jour 10 et on est motivés comme jamais. Donc là, je vais continuer les challenges d'abdos de Chloé Ting. Mais en fait, au lieu de faire le challenge de 10 minutes, j'ai trouvé qu'elle a un autre challenge de 1000 répétitions, spécial abdos, voilà, qui dure 20 minutes, avec les exercices vraiment qu'on retrouve sur le challenge des abdos à 10 minutes. Donc je me dis que ça peut être complémentaire et encore plus intense. Donc voilà, c'est parti. صافي البنات، هنايا وصلت واحد النيفو وليت فيا شويه ديال العياقه ولا عجبني راسي، حيت ولاو لي زيكزارسيس كيجيوني ساهلين. دونك جو ماموز، جو ميكلات، سي سوبر. Hello les filles, jour 11, c'est parti. دونك فوالا البنات، هنايا نهار 11 صافي وليت كنميتريزي لي زيكزارسيس ديال كلوي تينغ، ولاو عاجبيني، وليت كنشوف لي ريزولطا موتيفي ا بلوك. Jour 12, c'est parti.
هنايا كتشوفوني كندير هذاك ليكزارسيس اللي ما كنحملوش اللي كيعذبني. مي تنصبر وتنديرو وتندير بوز وباقي لحد الان ما كنديروش مزيان والله غالب. Hello les filles, on est jour 13, l'avant-dernier jour, je suis trop contente et j'ai hâte de vous montrer les résultats. Donc voilà, moi je me prépare, j'ai la tablette pour la vidéo et le tapis et c'est parti.